اللهم صل على محمد وعلى محمد واسمع دعائي إذا دعوتك واسمع ندائي إذا ناديتك واقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي وما أريد أن أبدأ به من منطقي وأتفضل به من طلبتي وأرجو لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفي وذلي إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن أخذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك إلهي إن كنت غير مستاهل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أذلها وصل تبكلي غلاك فقلت ما أنت أهل وتغمدتني بعفوك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النذر لها فلا الويل إن لم تغفر لها إلهي لم يزل برك ولك يا أيام حياتي فلا تغتبر رجالي في مماتي إلهي كيف آيس من حسن نذرك لي بعد مماتي وأنت لم تبلني إلا الجميل في حياتي إلهي تبل من أمري ما أنت أهله وأود علي بفضلك على مذنب قد غمره جهله إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أهوج إلى سترها علي من كف الأخرى إلهي قد أحسنت إلي
إذ لم تظهر أولاد من عبادك الصالحين فلا تفضني يوم القيامة على رؤوس الأشعار إلهي جودك بسد أملي وعفوك أفضل من أملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي في بين عبادك إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغن عن قبول عذرك فاقبل عذري يا أكرم من اعتذر إليه المسيون إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب تمهيدي ولا تعتى منك رجائي بأملي إلهي لو أردت أباني لم تهدني ولو أردت فضيلتي لم تعفني إلهي ما أظنك تردني في حاجة قد أفنيت عمري في طلب عامل إلهي فلك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك وإن أدخلت للنار وعلمت على أني أحبك إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك عملي إلهي كيف انقلب من عندك بالخيبة محروم وقد كان حسن ذني بجودك أن تقلبني بالنجاة مرهوما إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السهرك وأبليت شبابي في سكرة التباعد منك إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوني إلى سبيل سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك إلهي أنا عبد أتنزل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نذرك وأطلب العفو منك بذ العفو نأتون لكرمك إلهي لم يكن لي هول فانتقلبني عن معصيتك إلا في وقت ليقظتني لمغبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلتك إلهي
انظر لك يا نظر من ناديته فجابك واستعملته بمعونتك فعطاك يا قريبا لا يبود عن المغترب و يا جبادا لا يبخل عن من رجعت لبابك الهي حبلي قلبا يدني منك شوق و لسانا يرفع اليك صدق و نظرا يقربه منك حق الهي إن من تعرف بك غير مجهول ومن ناظ بك غير مخذول ومن أقبلت عليه غير مملوك إلهي إن من انتج بك لمستنيب وإن من ارتسم بك لمستجيب وقد لدت بك يا إلهي فلا تخيب ذني من رحمتك ولا تعجبني عن رأفتك إلهي أقبلي في أهل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك إلهي وألمني ولن بذكرك إلى ذكرك وهمتي في روح نجاح أسمائك ومهل قدسك إلهي بك عليك إلا ألهقتني بمحل أهل طاعتك والمثل الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب فلا تجلني ممن سرقت عنه وجهك فأجبه سهبه عن عفوك إلهي هب لي كمال الانقطاع وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها لك حتى تخرج أبصار القلوب وجب النور فتصل إلى معدن العظمة وتسير أرواحنا معلقة بعز قدسك إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك فلا غبته فسق لجلالك فناجيته سرا وأمل لك جهرا إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوت العياس ولن قطع رجائي من جميل كرمك إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لدك فاصفحني بحسن توكلي لك إلهي إن عطفتني الذنوب من مكارم لطفك فقد نبهن اليقين إلى كرم عطفك إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك إلهي إن دعاني إلى النار عديم عقابك فقد دعاني إلى الجنة جزيل ثوابك إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب فأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك و
ولا یغفل عن شکرک ولا یستخف بامرک الهی بلغنی به نور ذکلبت فکون لکارفا و هم سواک منحرفا و من که خواهفم مراقبا یا ذل جلال و الاکرام. و صلی اللہ علی محمد رسول و آل الطاهرین و سلم تسلیما کثیرا.